السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى كلشي يكون بخير. واليوم تلاقيت مع الاخت هناء، الدريه كنت كنعرفها من شحال هذه، من يلا اول مرة جيت لبرشلونه. اختي هناء، بخير؟ الحمد لله، انت أمور مزيان؟ هانية؟ كلشي الله مزيان. يكبر بك اختي. الحمد لله. الله يحفظك. شحال من بقيت تلاقيت معاها، واليوم تلاقيت مع الاخوان. المهم اخوان، بغيت ن proposer عليكم واحد ال plan. اختي هناء حاولت تبدا واحد ال plan ديالها. شنو اختي هناء بغيت تبدي؟ هي من شحال دي كانت كتقول لي اسامة ما كرهتش ندير شي حاجة ديالي. راكم عارفين كانت كتخدم مع الناس هنا، وانتم راكم عارفين الخدمة هنا كيفاش دايره، مرة خدام مرة ما خدامش. حاولي تشرحي لهم اختي هناء. اول حاجة السلام عليكم ونتمنى شوفي ان شاء الله الكاميرا. يكون مزيان، كلشي بخير الحمد لله. شحال هادي ما تلاقيناش، فرصة سعيدة الله هذه. يحفظك اختي هناء. شنو نقول لك، انت عارف هنايا اسبانيا كيفاش الحالة كتكون فيها، يعني الانسان ملي ما كيكونش عنده الوراق وهذه صعيب انه يخدم مع الناس، كتكون صعيبة لا من ناحيتي انا ولا من ناحية الطرف الثاني اللي كتخدم معاه. ما كتكونش خدام بالخاطر ديالك، لان كتكون كعارف الناس بلا اوراق هنا صعيب باش تخدم بلا اوراق، صعيب هنا باش تخدم بلا اوراق. ولكن الحمد لله. المهم دابا حاولت انني ندير شي حاجة ديالي. كتعيا جالس، كتعيا كتشوف، احسن واحد ي proposer على راسو يدير شي حاجة ديالو. شي حاجة ديالك كتكون زوينه، ياك؟ شي حاجة ديالك كتخدم فيها بالراحة ديالك، وكتكون عاوتاني كتعرف شنو كدير، واخا كتدخل واحد البركة صغيره. المهم الحمد لله، يعني كتبقى. اللهم قليل اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. وهي راه عندها واحد الحريفه تبارك الله، راه جايبها معاها من البلاد، عندها حريفه ديالها. شنو هي الحريفه؟ هي الخياطه. الله يعطيك الصحه. المهم هي وانا لعبت على ديك الخياطة بالضبط، لعبت عليها حيت ال domaine ديالي وانا لعبت عليه. ان شاء الله يا ربي. درت الكابيتشوت اللي هما كيقولوا لنا هنا sudaderas ديال واحد اللوغو اللي انا بنت ديك المدينة اللي هي الامازيغ. لعبت على داك اللوغو ولعبت على كذلك انا capuchon يكون qualité مزيان، تكون شي حاجة مزيانه، ونتمنى ان شاء الله. شتي معاك produit، ياك؟ si. ها؟ اكيد. توري لينا دابا. والله يا يلا ودي. وري لنا. هذا هو ال plan. شي حاجه، اللهم بارك. اختي هناء، قبيات هادو، ياك؟ كلشي على هذا. عندك les couleurs؟ كاينين les couleurs؟ كاينه كاع les couleurs وكاع les tailles وبثمن مزيان. انا ما دايراش داك الثمن ديال واو، واخا هي qualité مزيانه وخدمت. علاش طاحت عليك هاد الفكرة ديال هاد اللوغو ديال الامازيغ، ياك؟ وريهم هانتوما دايرة les couleurs، ياك؟ في كاع les couleurs، في كاع les couleurs، يعني ال couleur اللي بغيتي كاين، وال taille اللي كاينه من ال S حتى لل double XL، ما عنديش مشكل. وبالنسبة لل qualité راك شفتيها انت، qualité مزيانه، واخا خدمت عليها، واخا حاجة كتخسر عليها، ولكن ما كيبقاش فيك الحال لان كتكون شي حاجة مزيانه. شدي بحال هكا، عطيني الصوت. شوف باش تا انا الاخوان راكم عارفين كنت كنبيع شاندال تونيات ديال القصن، ياك؟ صحيح. فرد، وريني الالوان. جبد. سير جبد ال couleur. هاد اللون عزيز عليك انت، انا كنت عارف عزيز عليك هاد اللون. عاود ال couleur ديال orange عاود كيجي فيه شي هانتوما حاجة. الاخوان، كيفاش طاحت هاد الفكرة ديال الامازيغ، هاد اللوغو هذا؟ اول حاجة انا ريفيه. تحية للناس ديال الريف، عندي الدراري متبعين الريافه بزاف والله، تحياتي ليهم. اول حاجة انا ريفيه، وشحال هادي وانا كنقول غندير لوغو، خصني لوغو ديالي، لوغو ديالي، لوغو ديالي. pero الصراحة والدم كيتمشى في الدم، شي حاجة كتمشى لك في المهم الدم. درتي هاد الحاجة عجبك بالارادة شي حاجة ديالك. انا كنبغيها، شي حاجة عجباني، وكنتمنى ان شاء الله نمشي شوية نتطور فيها بعيد. طيب شوية بشوية ان شاء الله. شوف حنا المهم هذاك الشيء اللي كاين، حنا كنتعاونوا مع بعضياتنا. شي حاجة الاخوان مرحبا، على الراس والعين. اي واحد كيبان ليا خدام على راسو الله تنتعاونوا مع بعضياتنا، ما عندناش مشكل، كيف دري كيف دريه، ما كاينش مشكل هذا. المهم نحاول نخلي لكم اللي بغى شي حاجة. هاي راه كاينه اختي انا راه كاينه في برشلونه، نخلي لكم النمرة ديالها. كاينه ال compte ديال انستغرام وكاينه النمرة ديالنا في النمرة privée ديال الخدمة بوحدها. نخلي لكم النمرة ديال اللي بغى اي حاجة مرحبا به. غتحاول تورينا الالوان. صافي، الله يا ودي زيد. كاينه هاد ال rosa هذا. في ال noir كاينه حتى هي؟ ال noir كاين، مازال ما وجدش. ياك؟ مازال. مزيان. خدامين عليه. حاولي توريهم. هو والابيض، مازال الوان واحد اخرين عاود، مازال الاسول، مازال الزراق، مازال بزاف د الالوان مازال كيخدموا حاليا. هادو هما اللي وجدوا لي دابا، لان عاد يلاه بادي، راك عارف. شوية بشوية الانسان ان شاء الله تيكون خير. هذا ال rose، rose دوبي. وهادشي اللي كاين. البنات، الدراري، كلشي كيتلبس. دراري ودريات، ياك؟ كلشي عادي، يعني شي حاجة مزيانه oversize وفيهم les tailles كما قلت لك كاملين بهم. وهادشي اللي كاين الاخوان، خاصتكم شي حاجة راه مرحبا. غنخلي لكم كيف قلت لكم compte ديال الانستغرام ديال اختي هناء، ونخلي لكم النمرة ديال الخدمه، والله ييسر لكم. امين يا ربي. انت شكرا لك بزاف. مرحبا، على الراس والعين. كما قلتها له ما ردها. عادي، جاري بالعين. شوف حنا كنتعاونوا مع بعضياتنا، حتى انا كانت déjà كانت تعاملات معايا. واللي كينسى الخير، اللي كينسى الخير الحرام. وهادشي اللي كاين الاخوان، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله ييسر لك اختي. الله يا ربي، الله يسهل عليك، شكرا بزاف.